هاد القصة اللي غادي نشوفو قصة فرنسية وتتعكس الثقافة الفرنسية، وهاد القصة هذه مليئة بالمصطلحات والعبارات والجمل المتداولة كثيرا في الحياة اليومية. زعما يا ما تعلمتيش الفرنسي مع هاد القصة هذه، راه شنو نقول لك، راه ما عندي ما ندير لك. بون اون كومونس، نقراو القصة بالدارجة ثم ننتقل للترجمة ديالها. مزوجة هذه 10 سنين، انا مع راجلي هذه 15 عام. منين تلاقيتو كانت عندي 20 عام وهو عنده 29 عام. كنت عاد خرجت من واحد العلاقة معنكشة مع واحد الراجل اللي كنت نبغيه بزاف. منين تلاقيت راجلي عمرو ما بان ليا زوين، ولكن عرف كيفاش يجذبني بالشخصية ديالو، وكان تيبان ليا ذكي ومهم. شنو نقول لكم، العلاقة ديالنا تطورات وتزوجنا، ودابا عندنا جوج ديال الوليدات. عشنا بحال الناس، عشنا يعني الخايبة والزوينة، ودازت علينا بزاف ديال الاختبارات يعني الشخصية، منها الموت، تشومير، مشاكل عائلية. المهم دابا راجلي غلاض بزاف، ولا قرع، ولا تيبان ليا، وهي سمحوا ليا بزاف يا صدمتكم وقلت لكم، تيبان ليا خايب، وحتى الفارق ديال السن ديالنا زاد كمل لينا الباهية، وما بقيتش تنحس نهائيا بحتى شي شعور او رغبه تجاه الزوج ديالي. وفوق من هذا الشيء ولينا كل واحد شاد بيت، حيت تيشخر بزاف. وباختصار هاد الحاله اللي عايشه مرضاتني بزاف. هضرت مع راجلي وقلت له يدير هير شويه ديال المجهود ويتهلا في راسو ويضعف شويه. فعلا يعني تيدير النفس واحد السيمانه، ولكن من بعد تترجع كما تيقولوا، تترجع حليمة لعادتها القديمة. اش غادي نقول لكم، دابا ما بقيتش تنحملو نهائيا، وتنقول انا اللي درتها لراسي، تزوجت واحد ما عجبنيش، وعاوتاني مع الروتين والمشاكل اللي دازت علينا، ما بقات حتى حاجة زوينة من داكشي اللي كان فيه. وهذه واحد العامين كنت شوية منطلق، ولكن دار كاع جهده باش يمنعني، وكاع دار ليا العصاف الرويضة باش الطلاق ما يوقعش. وعاوتاني تنبدا نلوم نفسي قدام الدراري، يعني الصراحة هما اللي حبسوني ووقفت هادشي كله. يعني الصراحة تنخاف نصدمهم بهذا الطلاق المعقد، وتنخاف ما يبقاش يحملوني من بعد، وعاوتاني تنخاف نجرجرهم معايا في الميزيرية، يعني مع جوج فرانك اللي تنشد يالله نقدر نعيشهم بزز، يعني حدو قدو. يعني شنو نقول لكم، ما بقى تيبان ليا حتى شي حل، ويعني هذه مدة ديال شي 3 شهور وانا عايشة بالدواء ديال الاعصاب، وما نقدر حتى، ما بقيت نقدر حتى نقعد الراس. والترجمة ديال هاد القصة راه مضبوطة 100%، يعني زعما الصراحة راه تنضرب تمارة باش نوجد لكم هادشي، وتانتوما على الأقل نحاولوا نطلعوا هاد القصة، نطلعوها لواحد في هاد لا سومين، طلع بعدا لواحد 10,000 بعدا مشاهدة. أون كومونس. ماريي دوبوي 10 أن، مزوجة هادي 10 سنين. جو سوي أفيك مون ماري، أنا مع راجلي دوبوي هادي 15 العام 15 ans. Lorsque je l'ai rencontré, منين تلاقيتو، j'avais 20 ans. كانت عندي 20 عام. Et lui, وهو كانت عنده 29 عام. Je sortais d'une relation compliquée. كنت يالله خرجت من واحد العلاقة معنكشة، مع واحد الراجل، avec un homme dont j'étais très amoureuse، مع واحد الراجل اللي كنت تنبغيه بزاف. Lorsque j'ai rencontré mon mari، منين تلاقيت، lorsque j'ai rencontré mon mari، منين تلاقيت راجلي، je ne l'ai jamais trouvé beau، يعني ما عمرو ما بان ليا زوين. ولكن عرف كيفاش يجذبني، إلا سو مو سيدوير، عرف كيفاش يجذبني، غراس ا سا بيرسوناليتي، عرف كيفاش يجذبني بالشخصية ديالو،
grâce à sa personnalité. Je le trouvais intelligent et intéressant. يعني كان تيبان ليا ذكي جو لو تروفي انتيليجون اي انتريسون و كان تيبان ليا مهم انسان مهم بون نوتر ريلاسيون ا ايفولوي العلاقه ديالنا تطورات ا ايفولوي اون سيتي ماريي و تزوجنا اون سيتي ماريي اي نو زافون اوجوردي دو انفون وعندنا دابا aujourd'hui دابا عندنا جوج ديال الوليدات deux enfants une relation avec des hauts et des bas une relation avec des hauts et des bas يعني عشنا بحال الناس عشنا الخايبه والزوينه des hauts يعني الزوينه et des bas والخايبه nous avons traversé plusieurs épreuves Nous avons traversé plusieurs épreuves. Nous dazt alina bzaf dial l'ikhtibarat al-shakhsiya. Plusieurs épreuves personnelles. Menha l'mout ou chômage, yani tchomer ou des soucis familiaux ou mashakil a'iliya. Yani bhalna bhal nas. Aujourd'hui mon mari, yani ou haliyan daba zawj diali, rajli a pris beaucoup de poids. Ou d'abord, Rajli, Ghlad a pris beaucoup de poids. Ghlad, bzef, beaucoup, bzef, devenu chauve, je le trouve. Yani, devenu chauve, ou la qra, raso qra. Je le trouve. Et je suis vraiment désolé si cela vous. انا يعني غير سمحوا لي بزاف يعني جو سوي فريمون ديزولي سمحوا لي بزاف يصدمتكم سي سولا فو شوك يعني ولا تيبان ليا فريمون لاد خايب بزاف فريمون لاد ان اوتر ديفيرونس داج نارونج با لي شوز وحتى هاد الفارق لا ديفيرونس الفارق ديال السن لا ديفيرونس داج الفارق ديال السن حتى هو زاد كمل الباهيه نارونج با لي شوز يعني كاع ما زاد كمل الباهيه فوالا جو ني بروف ايفيدامون اوكان ديزير وما بقيت يعني تنحس بحتى شي شعور او رغبه تجاه الزوج ديالي جو ني بروف ايفيدامون اوكان ديزير بور لوي Nous faisons en plus chambre à part. Nous faisons en plus chambre à part. كل واحد شاد بيت. يعني كل واحد تينعس في بيت. Nous faisons en plus فوق من هذا الشيء. En plus, nous faisons chambre à part. يعني كل واحد جالس في بيت. Parce qu'il ronfle énormément. يعني كل واحد جالس في بيت. يعني كل واحد تينعس في بيت. هذا هو الحيط. Parce qu'il حيت تيشخر بزاف راجلي تيشخر بزاف غونفل انورميمون غونفل تيشخر انورميمون بزاف بغيف باختصار cette situation me rend très malheureuse بغيف cette situation يعني باختصار هاد الحاله اللي تنعيشها مرضاتني بزاف me rend très malheureuse وليت بائسه ومريضه J'en ai parlé à mon mari. هضرت مع راجلي. J'en ai parlé à mon mari. هضرت مع راجلي في هذا الشيء. يعني هضرت معاه باش يعني en lui demandant هضرت معاه وطلبت منه en lui demandant de faire un minimum d'effort. يعني طلبت منه يدير واحد شويه غير واحد شويه ديال المجهود ويضعف شويه. En lui demandant de faire un minimum d'effort يدير واحد شويه ديال المجهود يعني على على حساب يعني في الشكل ديالو يدير واحد شويه المجهود او موان بور بيردغ ان بو دو بوا على الاقل باش ينقص شويه من الوزن باش يضعف شويه وبالصح يعني سا دور اون سيمين سا دور اون سيمين ا شاك فوا يعني وكل مره من تنقولها ليه فعلا تيدير نفس واحد السيمانه Ça dure une semaine à chaque fois. Et ensuite, le naturel reprend le dessus. Et ensuite, le naturel reprend le dessus. Ou même, après, yani, bhal tigoulou, ta'oudou halima li adatiha al-qadima. Ensuite, le naturel. Yani, dak l'amr tabi'i, tirja'a wal-ada da'ima.
Et ensuite, le naturel reprend le dessus. Aujourd'hui, je m'en veux énormément. Je me demande si tout ça n'est pas de ma faute. تنقول مع راسي هذا الشيء يعني انا اللي درتها لراسي يعني سي تو سا ني با ما فوت يعني انا اللي درتها لراسي افوار ايبوزي كلكان وتزوجت يعني انا اللي درتها لراسي تزوجت بواحد الشخص اللي ما عجبنيش افوار ايبوزي كلكان كي نو ماتير با فيزيكمون يعني تزوجت بواحد انا اللي درتها لراسي وتزوجت بواحد الشخص اللي ما عجبنيش فيزيكمون. Oui, avec la routine et toutes les épreuves traversées, plus rien de ce que je trouvais bien chez lui est encore valable aujourd'hui. وعاوتاني حتى مع الروتين والمشاكل اللي دازت علينا يعني ما بقات حتى حاجه زوينه من داك الشيء اللي كان فيه. Et oui, avec la routine, et toutes les épreuves, يعني والمشاكل اللي دازت علينا, les épreuves traversées, الازمات والمشاكل اللي دازت علينا, plus rien de ce que je trouvais. يعني ما بقى حتى حاجه زوينه في داك الشيء اللي كان فيه. Plus rien de ce que je trouvais bien chez lui est encore valable aujourd'hui. يعني ما بقى حتى حاجه زوينه فيه يعني ما بقى حتى حاجه زوينه من داك الشيء اللي كان فيه. Il y a deux ans, هذه عامين, هذه عامين, j'ai failli divorcer. كنت علاش ويكي كما منطلق. J'ai failli divorcer. Il a tout fait pour m'empêcher. ودار كاع جهدو باش يمنعني. Il a tout fait pour m'empêcher. Il est allé jusqu'à me mettre des bâtons dans les roues. ومشى كاع يعني وكاع يعني دار جهدو كاع باش يمنعني ولا كاع تيدير ليا العصا في الرويضه باش هذا الطلاق ما يوقعش. Il est allé jusqu'à me mettre des bâtons dans les roues, la safa rueda, pour que ce divorce, bechad tlaq, n'arrive pas, mais au cash. Et puis, ma culpabilité envers mes garçons. Ou, yani, ou fouk mnet chi, ou tani, t'en bdel loum nfsi, gudem dreri. Et puis, ma culpabilité envers mes garçons, t'en bdel loum nfsi, gudem dreri, yani. صراحة هادشي اللي حبسني باش ما نكملش هما اللي حبسوني باش ما نكملش فهادشي ديال الطلاق ما امبيشي دالي جوسكو بو يعني ولادي بقاو فيا. جافي بور دو لي تروماتيزي خفت لنصدمهم نشوكيهم. جافي بور دو لي تروماتيزي خفت لنصدمهم بهاد الطلاق المعقد والمعنكش افيك ان ديفورس تري كومبليكي. Peur qu'il m'en veuille plus tard. Ou khaft lma ybqawch hamlinni men mora hadchi. Peur de les embarquer avec moi dans une misère. Ou khaft aoutani njarjarhom maaya. Peur de les embarquer. Ou khaft njarjarhom maaya f lmiziria maa hatta maa dak jouj franc li tenshed avec mon petit salaire maa jouj franc li tenshed yani ma nqdarch nwoffer lihom. ماشي حاجه كثيره. Je ne pourrais leur offrir que le minimum vital. يعني مع هاد جوج فرانك اللي تنشدها يلا نقدر نعيشهم بزز حدو قدو. يعني avec mon petit salaire je ne pourrais leur offrir que le minimum vital. Je ne vois pas tellement de solutions. يعني ما بقى تيبان لي حتى الحل ما بقى تيبان لي حتى حل نهائيا. Je suis depuis des mois sous antidépresseur et je n'arrive pas à me remettre debout. يعني تقريبا هذه واحد الشهور او واحد ثلاث شهور تقريبا. Je suis depuis des mois. انت تقريبا واحد الشهور يعني وليت عايشه بالدواء ديال الاعصاب. Je suis depuis des mois sous antidépresseur. وليت عايشه بالدواء ديال الاعصاب les antidépresseurs. Et je n'arrive pas à me remettre debout. Et je n'arrive pas à me remettre debout.